السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان كي دايرين؟ بخير، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ولي الإخوان، شنو رأيكم في النعجة اللي كتولد جوج، ولكن ماشي جوج، ثلاثة، وماشي ثلاثة أربعة، وماشي أربعة خمسة؟ ما شاء الله تبارك الله، خمسة تبارك الله. هاد النعيجة هادي خمسة تبارك الله ما شاء الله، ولكن قدر الله ما شاء الإخوان، قدر الله ما شاء. هما خمسة، هادو أربعة الإخوان، ولات أربعة تبارك الله ما شاء الله، ولكن قدر الله ما شاء، نسينا فيها واحد الإخوان، ما قلبناهاش وتعطل فيها ومات. ما قلبناهاش الإخوان ملي ولات، كيحساب ليا أنا صافي غير هادو، ولكن ملي جبناها حيت ولدات برا في الزريبة، ملي جبتها دخلتها هنايا رضعنا هادو معاهم صغيورين، بقى ليها في كرشة تما كاينات لمدة واحد شي 3 سوايع تقريبا هو في كرشة. ملي ولاتو الإخوان ولاتو ميت، لاحتو ميت تبارك الله ما شاء الله، اللهم بارك. هما كلهم تبارك الله في صحة جيدة، كلهم بخير وعلى خير. ايوا فيق فيق ما شاء الله تبارك الله الرحمن. المهم الاخوان راه مهلي فيها، حاط ليها الفصه والماكله تبارك الله ما شاء الله. المهم الاخوان انا غادي نوريكم الاخر تبارك الله ما شاء الله، خمسة ما شاء الله، ولكن الاخوان نقص منهم واحد، ما كناش ناويين انه ينقص، ولكن قدر الله ما شاء. المهم الاخوان الاخر ها هو، باش ما تقولوش راه طالقه علينا ولا شي حاجه، الاخر هو مسكين تزاد بالجوا ديالو ومات، هو اصلا تزاد ميت. هاد النعيجه الاخوان سيره كتولد تبارك الله ما شاء الله، هي ناضت. باش تعرف المعاناة اللي كنعانيو مع هاد الغنم سبحان الله العظيم، فيها تما راه تبارك الله هاد الغنم هادي والله العظيم. دابا كندير كاسكروط ديال الغدا واقف باش ما يوقعش لينا شي plan ولا شي تخليطه بحال هكا. ولا كاين واحد ال plan الاخوان بالنسبة للزياده ديال برا، الزيادة ديال بحال هكا التراب والشمس وداكشي هي اللي كتصدق مزيانه، اما الزيادة ديال الكوري شوية ناقصه. دابا خروف كيتزاد في التراب وكيتمرمد مع الشمس وداكشي دغيا كينشف، دغيا كيوقف، بلا ما يرجع كيوقف. اما في الكوري البرودة وداكشي خصو واحد الساعة وتردعو ولا هو وقف، يبقى دار السمر. النجا مسكينه راه كبيرة شوية في الفم، ما قدراتش تولد راسها، ها هو خرج الراس وبقات هي واقفة. وباش كاين الارض واحد الوحيدة مسكينه راه هي والده، شفتيها راه هي ولدت على راسها، هادي مسكينه باقا هازه الدور بيها خارجه راسها. الله يسمح لنا من الوالدين. والو مسكينه ما قدرتش تولدها، باقي واحد فيها، ضروري ندير شي محاولة ونشدها. بالنسبة للاخوان، النعجه دابا الا ولدتيها وبقيتي واقف حداها تقدر تهرب وتخلي لك خروف. الا كانت تخاف مع تولدها تنوضها تبقى واقف حداها تهرب وتخلي لك خروف في عنقك، ما بقاش بغيت تشدو. من الاحسن ولدها حطوا ليها قدامها فر من حداها هرب. تبارك الله ما شاء الله. ما عرفتش شنو ولدات، ولكن كلشي زين، كلشي مزيان ما شاء الله.